ضينا مين معنا؟ ولا Team match, let's go. شايف ناخذ هذا السلاح السريع. هذا محمي. Team has scored for the first time. Reloading. No mercy. Cover me. اوه ده من وراي. يلا ناخذ طلعة على الطاولة. ايه من جنب. يلا يلا ممتاز. 6 6 يلا. خلص مسكوا المنطقة، خلينا نمسك المنطقة قبلهم. بسرعة قبل ما هم ياخذوا المنطقة. حارس على الدور، فيش داعي حارس، حارس على الدور. يعني هيك انا كمان. يلا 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 خلينا نستعجل. مع السلاح شو اسمه؟ 100 حبة. Cover me. عرس عرف. هاي شاطرة شاطرة يا تلعب. كثير قوي يا البنت. هاي بنت شاطرة. انا ضيعت الأرض. امشي. راح يتفوقوا علينا على شد شوي. لازم ناخذ قدام، لازم ناخذ المنطقة اللي قدام. من ورا بطخ علي. من ورا. ما انا بطلع من هون، اصحابي بصفون من هون. من هون. بالراس. Reloading. لا محمي محمي، ده هو يكون عضوي هيك محمي من القتل. Killing spree for the blue team. Your team's streak has just been put to an end. نعم. Great. You're يلا يلا about ضايل to 5 win. ضايل 5 يلا The ضايل 5 red شباب. team doesn't have a lot of time left. يا الله هذا جان اثنين من هون. Half of the match is over, and the blue team is in the lead. اوه علينا. Reloading. هاي جوا جوا. Blue team victory. فزنا. آه. هذا اسمه Hunter. أنا جايب 13 kill و10 أنا 9. كفو شباب. كمان واحد. Level 3. شو على.